مزمور جيد لإلهنا يلذ تسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل. الرب يشفي منكسر القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودع ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالقيصارى. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعو. لا يؤثر قوة الخيل ولا يسر بساقي الرجل، بل يسر الرب بخائفي وبالراجين رحمته. هللويا هللويا هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. يا رب يسوع المسيح، بعد عودتي من سبي الخطية بعد توبتي كالراجعون من سبي بابل، يليق بك التسبيح لأنه ملذ. التسبيح يعطي فرحا لنفسي وأنا أسبحك، ويفرح قلبك لأنك تفرح بمحبتي ورجوعي، أنا عبدك الخاطي. تسبيحك يا رب يعطي نصرة، كما انشغل يهوشافاط بالتسبيح وكانت له النصرة في الحرب. فقط سأسبحك وأنت تحارب عني، أنا عبدك الخاطئ. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرقي إسرائيل. يا رب يسوع المسيح، أنت الذي بنيت أورشليم، فعملت في قلب كورش وعزرا ونحمية، وأنت الذي تعمل في قلبي وقلوب الجميع لنبني حياتنا الروحية المتهدمة، كما عملت في قلب القديس الأنبا موسى الأسود، فرجع إليك بيد أنبا إيسيذوروس. ليس الغارس شيئا ولا الساقي، لكنك أنت يا رب الذي تنمي. يا رب يسوع المسيح، يليق بك التسبيح حتى لا أكون ناكرا أو جاحدا لخيرك وعطاياك ومساعداتك لي، لأرجع يا رب وأفرح بك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت ترجع البعيدين وتعمل في قلوبهم، وتحول المقاومين إلى كارزين ومبشرين، كما فعلت مع شاول الترسوسي. الرب يشفي منكسر القلوب ويجبر جميع كسرهم. يا رب يسوع المسيح، أنت تجبر القلوب المنكسرة وتعزي الحزانة، كما عزيت نحمية عند سماع أخبار أسوار أورشليم المنهدمة، وشددت يده ليبني الأسوار، وكما جبرت خاطر المرأة التي أمسكت في ذات الفعل، وفرحت أرملة نايين بإقامة ابنها، وزكى والأبرص والابن الضال، وكل الذين شفيتهم وفرحت قلوبهم. فرح قلب ابنك يا رب، أنا عبدك الخاطئ. المحصي كثرة الكواكب ولكفاتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. يا رب يسوع، أنت مقتدر تحصي الكواكب كما شعور رؤوسنا كلها محصاة عندك، فأنت تستحق كل تسبيح. أنت يا رب تعرف القديسين الذين هم كالكواكب،
حتى وإن كنا نحن لا نعرفهم، منهم الآباء السواح. الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب الاعتراف، رتلوا لإلهنا بالقيثارة. يا رب يسوع المسيح، علمني كيف أتضع بالحقيقة، لأنك أنت يا رب ترفع المتضعين وتنزل الأشرار. رفعت مردخاي وأهلكت هامان، رفعت شعبك بعد أن كان مذلولا في بابل وأهلكت بابل. أخرجت شعبك من مصر بزراعة رفيعة، وهلك فرعون وكل مقاوم الكنيسة على مر العصور هلكوا، وبقيت كنيستك وستبقى حسب وعدك الصادق أن أبواب الجحيم لن تقوى عليها. يا رب يسوع المسيح، أنت عادل، تعطي كل واحد كنحو أعماله. عندما خالف شعبك سلمته للسبي، وعندما تاب أرجعته ورفعته. حتى الملائكة الذين تكبروا سقطوا. هيرودس الملك في كبريائه هلك، ضربه ملاك الرب ودود، وعاقبة الأشرار ستتضح أكثر في الأبدية. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. يا رب يسوع المسيح الذي لا إحصاء لفهمه، كما كان لعازر بعد القيامة مدركا لمحبتك التي لم يفهمها عندما تأخرت عن الذهاب إليه وهو مريض، أنا يا رب مثل طفل وأنت مثل عالم قدير. كيف أدرك كل شيء وأفحص أعماقك، ولكني فقط يا رب أثق فيك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت رازق جميع المخلوقات وتعطي المطر في حينه، فيروي الزرع كمثل القديسون الذين هم كالسحاب، يفيضون على من حولهم بالبركات، تعليما وقدوة صالحة. فأنت يا رب لا تنسى أحد، وإن نسيت الأم رضيعها حتى فراخ الغربان التي تغذيها بطريقة معجزية، المادة التي هي في أفواهها تلتصق بها الحشرات وهي تعتبر من الطيور النجسة. فحتى الإنسان الخاطئ يا رب تعطيه احتياجه، فأنت تشرق شمسك على الأبرار والأشرار. أشكرك على عنايتك بي وبكل البشر، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت تمطر على الأرض الجافة، فليروينا روحك القدوس فنثمر. تنبت عشبا على الجبال، وتحول النفوس القاسية إلى نفوس حية مثمرة وتخدم من حولها. يا رب يسوع المسيح، الأجبال تزمجر لتخطف ولتلتمس من الله طعامها، والبهائم تعبر عن جوعها بأصوات فتسمعها وتطعمها. أعطني الاتضاع فأصير كبهيم عندك، لتطعمني روحيا وماديا. أطلبك أنت أولا، وأطلب ملكوت الله وبره، وكل أمور هذا العالم تزداد لي، أنا عبدك الخاطي. لا يؤثر قوة الخيل، ولا يسر بساق الرجل، بل يسر الرب بخائفيه وبالراجين رحمته. يا رب يسوع المسيح، أنت تفرح بالمتضعين الحقيقيين المتكلين عليك وتشتاق لتسبيحهم، ولا تسر بالأقوياء المتكلين على قوتهم أو قوة الآخرين. أنا يا ربي ضعيف في إمكانياتي، لذلك قوتك تنصرني، كما كنت مع جدعون وكما كنت مع الرسل وداود أمام جولياط وشاول. كن معي يا رب وشددني، أنا الضعيف.